السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير. شفنا مقابلة اليوم، منتخب وطني الجزائري امام نظيره المنتخب التنزاني، وانتهت نتيجة المباراة بالتعادل السلبي 0-0. اداء منتخب وطني الجزائري كارثي وجد ضعيف، ما عجبونيش خاوتي. اليوم ما كناش حاضرين في الميدان. تنزانيا كانت عندها l'objectif تتعادل معنا باش تتأهل الى نهائيات كأس افريقيا بكوت ديفوار. هذا واش كانوا يحوسوا تنزانيا وعرفوا يجيريو المباراة. حنا la tactique اللي لعبناها انا عجبتني، la tactique عجبتني، ولحقنا درنا الفرص نحو المرمى، لكن فعالية ملي ما كانتش. نعطيكم تشكيله للمنتخب الوطني الجزائري. في حراسة مرمى عندك ماندريا، على اليمين جيتون، على اليسار ايت نوري، في وسط الدفاع توغاي وماندي، في وسط الميدان عندك زرقان، قادري وعبدلي، وفي الهجوم عندك على اليمين بوعناني وفي اليسار شعيبي ورأس الحربة محيوس. خاوتي، نعطيكم اداء لاعبين المنتخب الوطني الجزائري في الشوط الاول. كنا ناقصين فعاليه، ناقصين فعاليه. عندك لاعب واحد اللي كان يدير la différence ويبان في les actions هو بوعناني. كان à chaque fois يدير les centres على droite، à chaque fois تلقاه يتربلي les joueurs، يكون 2 contre 1 ويتربليهم ويدخل في وسطهم ويدير مجهودات اضافية باش يلحق المرمى. عندك في الدقيقة الرابعة بوعناني بعد مراوغه تاوعو وتوزيعه، وعندك في فرصة 27 رأسية توغاي بعد التوزيع من بوعناني. فرصة 26 قبلها محيوس، فرصة ضائعة جات عنده demi-volée، راح طلعها في السماء، ما عرفش كيفاش يتعامل معاها. وفي فرصة 28 تنزانيا جاتهم فرصة خاوتي، خلاوه يتيري، مزية كان حارس مرمى ماندريا كان في الوقت المناسب، تصدى للتسديدة القوية لتنزانيا. عندك نقطة ضعف اليوم، شعيبي كان out خاوتي. شعيبي اليوم التوزيعة تاعو كانت كلها عشوائية، ما جات حتى حاجة في بلاصتها. التحكيم كان يسيفلي بزاف، كثرة الأخطاء من عند اللاعبين تاعنا، خصوصا ايت نوري في الشوط الأول كان بزاف يستعمل يديه. دقيقة 39 فرصة تسديدة شعيبي، لعبة ثنائية مع عبدلي مرت جانبية. ها عندك في شعيبي الفرصة واحدة اللي في 39 اللي دار une-deux مع عبدلي وقام بالتسديد نحو المرمى ومرت الجانبية. فرصة في دقيقة 45 جيتون برأسية وتوزيعة من بوعناني. toujours خاوتي، على بالي بوعناني قدم أداء لا بأس به، كان يدير les actions، كان يباشر في توزيعات على اليمين. الله غالب، كانت كرة تمر جانبية على المرمى. في الشوط الثاني فرصة لعبدلي أمام مرمى ضائعة ضائعة، ما كانتش عندنا efficacité bien comme il faut. فرصة في دقيقة في 57 بوعناني عامل فردي، شتو خاوتي، يحكمها contrôle، تريبلا زوج، بلاصة هاد deuxième poteau، قريب دخلت، مرت جانبية. لو كانت ماركا meilleur but. شباب شباب بزاف، تلقاه عنده ثقة في النفس، يدير فرصة كيما هادي ويباشر في المراوغة اللاعبين. هذا واش كنا نسحقو من لاعب كيما هذه المقابلة. تلقى l'adversaire يلعب لك دفاعيا، لازم لك des joueurs décideurs، يحكم بالون، يتريبلي ويبيرسي vers les buts. mais changement تاعو اللي حيرني، changement تاعي اللي كان خير من شعيبي وخير من عبد اللي. malheureusement دار changement، كان capable يخليه ويخرج شعيبي، parce que شعيبي جاز à côté في الماتش هذايا. عندك فرصة في دقيقة 59 عبد اللي تسديدة قوية. عبد اللي جاتو فرص، تحسن المردود تاعو في الشوط الثاني. الشوط الاول كان تائه، ما لقاش روحو مع قادري. قادري كان يبوجي بزاف première mi-temps، كان الكرة كاع تمر عليه. زرقان هذاك هو poste تاعو، poste تاعو milieu défensif، mais les balles اللي كانوا يجوا عندك à chaque fois تلعبها مع توغاي مع ماندي. حنا نسحقوها milieu terrain يحط les balles offensives، يمدهم لقدام. ما يتعطلش، ما كانش يتقدم مردود، ما كانوش كاع الفعاليه. Les joueurs كاع يتك à part قادري بوعناني في الشوط الاول، الاخرين كاع out، كاع out. عندك كان حاب ايت نوري يطلع وي participer منا خطره زوج منا، mais كثر les driblages هادوك، كثر بزاف، كان كوباولو بزاف les actions في côté gauche. فرصة في دقيقة 63، رأسية جانب المرمى محيوس، رأسية محيوس، normalement رأسية محيوس في 63. فرصة في دقيقة 67، محرز مكان بوعناني، داروا تغيرات. هذه فرصة، ماشي فرصة، هذه تغيرات في 67. محرز مكان بوعناني، بالرحمة مكان قادري، عمورة مكان محيوس. كيما قادري كان يدوني، قادري كان يدوني، بوعناني كان يدوني، كي خرجتهم محرز جور دخل وخرج، ما شفناش في ال terrain محرز. بالرحمة ما لقاش روح، بالرحمة côté gauche كان marquage عليه و couverture عليه، ما قدرش ي percer كاع la défense. ما لقيناش حلول في الشوط الثاني، درنا تغييرات بصح الحلول ما كاش. ما tactiquement المدرب هنا فشل في التغييرات. عمورة بلاصة محيوس كيف كيف، عمورة دخل motivé، دخل mais الفعالية ما شفناهاش. الشوط الثاني عباك خاوتي ما جاز à côté، جاز à côté، ما عجبنيش كاع مردود منتخب وطني جزائري. زدنا عاودنا في دقيقة 71 تغييرات، خرجنا قادري دخلنا بلاصتو بوداوي، خرجنا زرقان دخل في بلاصتو زروقي. حنا قلنا شوية دوك capable بالتغييرات هذه نعطيو نفس جديد للتشكيله، لكن بدون جدوى. فرصة بوداوي في دقيقة 76، كان حاب يبلاصيها، رماها في وسط في يد الحارس. بطاقة صفراء في دقيقة 79، زروقي، خطأ تكتيكي هذاك، c'est normal parce que كانت contre-attaque ويلزم عليه يدير خطأ هذا، sinon يخرج face à face l'adversaire امام المرمى. في دقيقة 80 قريب ما كان زروقي، زروقي normalement كي défendre براسك يا خويا العزيز، défendre ضربها قباله، ماشي ضربها les bois تاع الشيت. ماركينا وحنا حنا حاصلين، حنا ما قدرناش نماركيو، ما لقيناش les solutions. بالماضي جورو تخبى deuxième mi-temps، surtout دقيقة 80 وروح تخبى بالماضي، ما زادش كاع بان. ماندي وتمريرات العشوائية خاوتي، trop déchets اليوم، trop déchets. عندك شعيبي وماندي في التمريرات ما كانوش كاع efficaces، كلهم l'adversaire، soit l'adversaire soit ال touche. فرصة في دقيقة 88 ما بين بالرحمة وأيت نوري، عملوا ثنائية جميلة. ايت نوري يمدها بالرحمة، بالرحمة يفيكسي ال défenseur ويعاود يمدها ويدير ايت نوري dédoublement، يديباسيه ويروح ال offensif ويعطيها له ايت نوري، toujours les centres، mais فرص بدون جدوى. خاوتي اداء يوم كارثي، ما كان fond de jeu، اللاعبين ما كانوش حابين يلعبوا، ما فهمتش اليوم. اليوم منتخب جزائري كاين تائه. عاش تلقاو غضبوا الانصار المنتخب الوطني الجزائري في عنابه ونشكروهم، شافوا مقابله وقعدوا صابرين ويشجعوا في المنتخب، لكن بدون جدوى. خاوتي ان شاء الله المقابلة القادمة مع السنغال ان شاء الله يحطوا رجليهم ونعرفوا الصح وشحال نقدموا في اداء امام السنغال. انا ليا خاوتي ما تسناوش بزاف، parce que على بالي بلي حن نخسروا نتيجة ثقيلة وماهيش l'occasion باش ندورو على المدرب، parce que كاين لاعبين ماهمش حاضرين، ناقصين انا في التشكيلة خصوصا في وسط الميدان. بونجاح ما لعبش، ديروا bien في بالكم، tactique مخصوصه. même les joueurs اليوم ما حسيتهمش la grinta، la grinta ما كانش كاع يتك عند les joueurs، لعبوا باش يلعبوا. كل توفيق للمنتخب الوطني الجزائري، وان شاء الله نتعلموا من الدرس تاعنا تاع اليوم. حنا à chaque fois نتعلموا، كل ماتش رانا نتعلموا، mais مقابله اليوم مع تنزانيا تعادل في الميدان تاعك ماهيش سهله. خاوتي تهلاو في روحتكم. الى الملتقى ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.